السلام عليكم اخوان، كي بخير؟ الحمد لله. الكاميو وصل خوت، مرحبا بكم. غدا ان شاء الله عندنا الاربعاء ان شاء الله، غدا 9 شهر 4 2025، غدا ان شاء الله كيرخى الخوت من واجدنا. اللهم بارك الساعة من عند الفلاح لعندكم ان شاء الله، واللي خاصها غدا شي حاجة مرحبا. غدا ان شاء الله كلشي رخيص. غدا ان شاء الله ماشي 5 دراهم، tomate cerise 5 دراهم، الباربا غدا 3 دراهم، الخيار 3 دراهم، واللي خاصها شي حاجة مرحبا. والقوق غدا ان شاء الله القوق جديد 5 دراهم القوق الخوت، واللي خاصها شي حاجة مرحبا. بطاطا طيارة 4 دراهم، المليح ديال بطاطا وكلشي كيتجا تا هو 4 دراهم، واللي خاصها شي حاجة مرحبا. البابا 3 دراهم والمليح اللهم بارك. والنمره 076 66 38 94، كلشي كناخذ. مرحبا بكم من الفلاح للمواطن، اللهم بارك الخوت. مرحبا. انا خوت اللهم بارك. من الفلاح للمواطن. الصلاة يلاه تدقلع. فين اخويا احمد غادي لعشت ان شاء الله؟ غادي لمراكش ان شاء الله. عند من اخو احمد؟ عند خونا اسماعيل. تبارك الله. كمان مناسب فيك اخو احمد. رخال الله اللي عطاهم. مرحبا. السلام عليكم الخوت، شيرين مزيان. انا الخوت اخي سجلنا عليكم الخوت. ها هو الجديد الخوت الفلاح المواطن الخوت. مرحبا. ها هو باقي الجديد اللهم بارك. اللوز 4 دراهم الخوت. مرحبا. سوق الحلال الحسني دوال السكر مراكش، خوكم اسماعيل. ومرحبا بالجميع. الكونتي ديال الخوت كاين اللهم بارك. ومرحبا ومرحبا بكم الخوت.